اليوم وفرنا لكم اثنين قوري قياس مختلف، مفيدة للعوائل، وعندنا قياس صغير مفيد لواحد نفر او نفرين. طبعا تصميم هاي القوري باللون البرتقالي او لون اسود او اي لون، هاي تصميم كلش مشهورة، جماعة تسلق جبال وسفر الرحلات يحبون هاي السوالف. ومصنوع من الومنيوم او سبائك الالومنيوم، مضاد للصدأ وما يزنجر بالسهولة، ووزنه خفيف وعملية، وتجي داخل كيس قماشي مالته بهيج شكل، وعمقه 11.5 سنتيم. وبالنسبة للسعة، سعة صغير، سعة مالته 1.1 لتر، يعني ايش قد يساوي؟ يعني 1100 ملي لتر، وهاي قياس يساوي لترين. كلش مفيدة لأربع نفرات وخمس نفرات، تخلي بيه حليب، شاي أو قهوة أو أي شيء حسب رغباتك. واثنيناتهم وزنه كلش خفيف، هاي 200 غرام وهاي 280 غرام. وبالنسبة للقياسات، القطر حجم صغير قطر مالته 15 سنتي، وحجم كبير قطر مالته 17.7 سنتي. وبالنسبة للسعر، سعر حجم كبير فقط تجي ب20,000، وسعر حجم صغير 12,000، وعندنا كمية محدودة.